لله. الحمد لله معز من أطاعه واتقاه ومذل من خالف أمره وعصاه. أحمده حمدا يليق بكريم وجهه وعظيم سلطانه، حمدا يملأ أرضه وسماءه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا معبود بحق غيره ولا رب سواه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، إن تقوى الله عز وجل هي خير زاد يتزود به العبد في حياته لمعاده. يقول سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وتقوى الله عباد الله، واتقوا الله عباد الله، واعلموا رحمكم الله بأنه من النعم العظيمة التي أنعم الله عز وجل بها علينا في هذه البلاد وفي هذا الزمان خاصة، المتميز بكثرة الفتن وتنوع المصائب والمحن. من النعم وجود رجل مسلم يحكمنا بكتاب الله عز وجل ويقيم فينا شرعه سبحانه وتعالى، ويبذل ما بوسعه بمحاربة الشرك والبدع والخرافات ومنع المناهج المحرفة الباطلة ليحفظ ديننا وعقيدتنا، ويرصد الميزانيات الضخمة الهائلة ويصدر القوانين الصارمة الرادعة للحفاظ على نفوسنا وإيماننا وعقولنا وأعراضنا وأموالنا، أي باختصار يعتني ويحفظ لنا ما اعتنى الإسلام بحفظه ويصون لنا ما جاء الدين بصيانته. وهذه ورب الكعبة نعمة من أعظم نعم الله عز وجل تميزنا بها عن غيرنا، وهي أمنية كل عاقل في هذا الزمان، ويربطنا بها كل من ذاق الويلات بسبب ضعف قوته وقلة حيلته وهوانه على الناس، وصار أمره إلى عدوه يتجهم أو إلى خبيث ملك أمره. ولذلك أيها الأحبة الكرام، يجب علينا أن نشكر هذه النعمة العظيمة والمنحة الربانية الكريمة، كما قال الله عز وجل: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. ومن شكرها أن نعتقد في قلوبنا أنه إمامنا ولي أمرنا ندين الله عز وجل بطاعته بالمعروف، فمن مات وليس له إمام فإنه يموت ميتة جاهلية، ومن خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. وسمعا وطاعة لولي أمرنا الذي يحكم فينا بشرع ربنا ويعمل على إقامة شعائر ديننا طاعة لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وسلم. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وفي الحديث الصحيح يقول صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، ومن يطع الأمير فقد أطاعني، ومن يعص الأمير فقد عصاني. وفي حديث صحيح أيضا يقول صلى الله عليه وسلم: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره، إلا أن يؤمر بمعصية، فإن أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. ومع اعتقادنا بأنه ولي أمرنا وسمع وطاعتنا له بالمعروف نجعل له نصيبا من دعائنا، نسأل الله عز وجل أن يوفقه ويسدد أقواله وأفعاله وأن ينصر به دينه وأن يجعله معينا على طاعته. يقول الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى: لو كان في دعوة مستجابة ما جعلتها إلا للسلطان. ويقول الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى: إني لأدعو له أي السلطان بالتسديد والتوفيق والتأييد في الليل والنهار، ورأى ذلك واجب
وسمع الحسن البصري رحمه الله تعالى رجلا يدعو على الحجاج فقال: لا تفعل رحمك الله، إنكم من أنفسكم موتيتم، إنما نخاف أن يعزل الحجاج أو مات أن تليكم القردة والخنازير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما بشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، إن في قيامنا بأمر ربنا لولي أمرنا ثمار كثيرة ويحقق مصالح لا تعد ولا تحصى، منها امتثال أمر الله عز وجل وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتولى يعذبه عذابا أليما. وكذلك أيها الأحبة الكرام، بقيامنا بما أوجب علينا ربنا لولي أمرنا تحقيق مصالحنا ومصالح بلادنا الدينية والدنيوية. يقول عز وجل: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فنتق الله نحبه الله، ولنعمل بكتاب ربنا عز وجل وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم على منهج ونسمع ونطيع لولي أمرنا في ذلك تقوية لشوكتنا واجتماع لكلمتنا ووحدة لمجتمعنا وإرهاب لعدونا وعدو ديننا. أسأل الله لي ولكم علما نافعا وعملا لوجهه خالصا وسلامة دائمة إنه سميع مجيب. عباد الله، صلوا وسلموا على خير أمركم ربكم بالصلاة عليه. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك